ولسه في حلاوة المولد، والمرة اللي فاتت عملنا اللذيذة البيضة والنهاردة هنعمل اللذيذة البني. وفعلا دي محدش بيختلف عليها، الكبير والصغير كله بيحبها. ربع كيلو جوز هند هتعملي كمية كبيرة منها زي ما انتوا شايفين قدامكم ده، الاتنين مع بعض البيضة والبني، وبتكاليف قليلة جدا. تعالوا نشوف هنعملها ازاي. اول حاجة بنجهزها الصاج او الصينية، بندهنه زيت وبعدين بنفرد فيه كيس مطبخ وبرضه بندهنه زيت. وبنيجي بقى نجهز السيرب، كوباية سكر، عليها نص كوباية مية، ولو عايزة تعملي الضفر نفس الخطوات بتعمليها، ورشة فانيليا أو ماء زهر أو ماء ورد زي ما تحبي، ومعلقة عسل جلوكوز كبيرة. وعسل الجلوكوز ده البرطمان كله، بتعملي بيه كل الحلاوة ب25 جنيه من عند العطار. وعصير نص ليمونة ورفعته على النار، وبجيب طاسة بحط فيها معلقة سمنة كبيرة، وبنزل عليها بربع كيلو جوز هند، ده ربع كيلو. بافضل اقلب فيه لحد ما ياخد لون معايا، شويه بشويه كده بياخد اللون، وايدك فيه على طول عشان ما يتلسعش منك. وهو اخد اللون اللي انا عايزاه، هو ده اللون اللي انا عايزاه، وايدك بتقلب فيه على طول. بجيب البوله وبنزل فيها بالجوز الهند، وبحط شويه زبيب، دي اختياري ممكن ما تحطيهاش. وبعدين باجي بقى انزل السيرب كله عليه، وبغلفه كويس. وبجيب الصاج، وكل حاجه بتبقى مدهونه زيت عشان خاطر الحاجات دي بتلزق. فالمعلقه والبوله والصاج وكله ببقى مجهزاه ودهناه زيت. بفرده كويس وبسويه، وبعدين بجيب حاجه تقيله كده بضغط عليه كويس عشان يبقى يتماسك ويبقى حته واحده، بسيبه يبرد خالص. وباجي بقى بقطعه بعد ما يبرد تماما. لو قطعتيه سخن هيفرول وهيبوظ معاكي، لازم يتماسك عشان تعرفي تقطعيه. ولازم تقطعيه بحاجه تكون جامده شويه عشان بيبقى ناشف شويه. وكده خلص، وبخطوات بسيطه ومش مكلف خالص، باقل التكاليف احلى لذيذه بني هتعمليها.